الشبيبة، عاودت وليت. قلت لكم هذيك la blague جابتني واحد الكحة بهذيك الاخر، جابت لي واحد الضحكة مدرة مدرة على بالك. شفت في اليوتيوب هذيك كاين واحد هذوك les chaînes، كيقول لهم les chaînes poubelles هذو تاع دزاير نيوز وما كي ولا يتبعوا في الوالي تاع بشار. يا الوالي تاع بشار، هي كاتبينها دايرين des vidéos، هي كاتبينها من الفوق، كاتبين الوالي غاضب، زعما هكا يبها الناس درك عليها. فكروني بالمغرب. المغرب واحد العام كانوا من يزنبلوها هذاك، من كان داك بنكيران وكان ينوضوا les manifestations ولا هي ينوضوا هادو صحاب الصحافة يقول لك غضبة الملك، الملك غاضب، غضبة الملك. هيا دوك حنايا راه ولاو كيفهم، قال لك الولي غاضب. هيا من بعد وراوه لنا هذه تاع دزاير TV، دزاير نيوز، دزاير نيوز. هيا يهدر كيما هكا زعما la poubelle هكا في ال trottoir وحدين، هيا وروحنا زعما زعفان الوالي. او خلاص المسرحيات راك فاهمني، تمثيل، ممثلين فاشلين. اما يخرجوا مع الاذاعات هذو، الاذاعات الجهويه، اذاعات ولايه فلانه، اذاعات ولايه صحاب اللي مقابلين رئيس البلديه شادار، رئيس الدائره شادار، الوالي شادار. ما عمرهم ما يديروا حاجه زعما روبورتاج شباب ولا c'est-à-dire يهضروا حاجه c'est-à-dire اللي تفيد المجتمع ولا دايرين des enquêtes شابين ولا والو، ولا هي الشيتا وصاي، الحيس وصاي، تكون شيات لحاس تاكل الخبزه. تهضر في حاجه هكا ولا هكا يقول لك ودي ciao bye bye. غضبة الوالي، الوالي غاضب مسكين، الوالي راه زعفان، راه خلوه زعفان، خلوه خلوه. قال لك واحد الأغنية كانوا يغنوها يقولها خلوه خلوه يبكي، خلوه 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 يسكر خلوه. واحد الأغنية تاع الراي تاع بكري، خلوه خلوه، ايه مازال صغير مازال، وخلوه خلوه. تفكرتها، مازال صغير مازال، مازال حبيبي مازال. الوالي مسكين والله، الوالي تاع بشار زعفان، ويا والي تاع وهران تاني وراه زعفان مسكين، كاع راهم زعفانين. احنا اللي كنا فرحانين والله، والله لا مزعفانين مساكين والله العظيم. والله مول الحيط راه زعفان، حيط تاع دروفيل. ويا اليوم تفكرت الفوسطة والزيغومار. ال génération تاع دروك ما يعرفوهاش الزيغومار والفوسطة، ما يعرفوهاش، عرفوها غير القدام، غير القدام. هذيك لا وحدين انت عندي صحابي من بويره قالوا لي احكي لنا واحد la blague، حكيتها لهم وهي عجبتهم، قال لك عاودها لنا. واحدين زوج تاع les immigrés، هما d'origine من جوايه تيزي وزو قبايل. شو هما les immigrés تاع لي ضاربين 60 عام في باري، c'est-à-dire même قبايليه ونساوها، يهضروا غير الفرنساويه. la tour Eiffel هما وقيلا هما بناوها قدام، des anciens شوابين مساكين. هيا قال نروحو نحجو، هيا مشاو يحجو الزوج، واحد بصحته وواحد غير قليل الصحة مسكين، واحد غير قليل غير 30 كيلو والاخر مجهد. راحوا يحجوا، دوك هما مع اللي قلت لك القبايليه ما يهضروهاش تلفوها، وين عاد العربيه. من قعدوا يطوفوا وقعدوا يسمعوا الناس لبيك اللهم لبيك، جاتهم لبيك لاش ما هم على بالك جاتهم ثقيله، ما حكموا والو على بالك compliqué. هيا قعدوا كما قال لك بالنيه، النيه تاع سيدي ربي وخلاص. قعدوا يطوفوا، الاول ذاك اللي بصحته والاخر يتبع فيه، ذاك حل الطريق والاخر يتبع فيه. هذاك اللي بصحته يقول لها Dieu est grand، Dieu est grand، والاخر اللي موراه يقول لها محمد aussi، محمد aussi. حج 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 Dieu est grand، محمد aussi. يا ودي هادي غير ما قالوا لي جماعه كي حكيتها لكم فكرتكم صحابنا تاع البويره. هذه هي. الاخر شفته بالك تعرفوه، واحد راهي يضل يدير في les réseaux sociaux 20 plateformes ولا 30 plateformes منه، الدكتور فلان، دكتور le nom تاعه il est bizarre، c'est le nom تاعه منار سليمي، منار مش عارف واش سليمي، سليمي. انت نشوف من كان خمم le nom de famille هذا مين جا. Je crois c'est un Yéménite, il est d'origine yéménite, c'est pas un Marocain, parce que les Marocains ما عندهمش les noms de famille كيما هكا. منار déjà منار، ما كاين اسم تاع منار؟ كاين راجل اسمه منار في المغرب؟ كاين؟ ما كاينش. منار سليمي شتاه البارح دار لهم واحد la vidéo، دار لهم ودي لي حلوا الصيام بالتمر والحليب، c'est-à-dire التمر ما راهش مليح، كوبياها زعما التمر ماشي، il vaut mieux تحلي الصيام تاعك بالتمر والماء. واه مليحة، أنا عجبتني الفكرة زعما، مليحة عجبتني الفكرة. شي أنا ماذا بي زعما نقول له حاجة زعما ليك انت بالذات منار سليمي، انت وجماعتك، انت وهذاك ابرنوس وهذاك مراكش العالمية وكاع الرباعة، شوف تيفي، كاع الرباعة كاع، ماذا بكم ماشي تحلوا الصيام بالتمر والماء ولا الحليب، non non، c'est-à-dire ما تحلوش الصيام ب l'Algérie، هذا ما كان فاهم، parce que نشوفوا فيكم راكم تفطروا ب l'Algérie وتتسحروا ب l'Algérie وترقدوا ب l'Algérie وتنوضوا ب l'Algérie، ياك؟ ماذا بكم بدلوا الساعة بأخرى، شوف حاجة أخرى، شوف كاين بزاف les sujets كلا على l'Algérie، كاين بزاف les sujets، دير d'autres sujets بالك نتبعوك. هذا ما كان، هذا اللي بغيت نقول، هذا ما كان، ماشي حاجة أخرى. Voilà، هيا تهلاو في روحكم.